وهذه dédicace ليكم يا الرخاص، وهذه dédicace ليكم يا الرخاص، ويا المنافقين بكم فايقين. يا درسوا جمعية على بالي تهضروا فيا، ويا قليل النية هذه ماشي عقلية. يا درسوا جمعية على بالي تهضروا فيا، ويا قليل النية هذه ماشي عقلية. يا هادو ما فيهم منفعة، يا تالي فيهم ما ينفع، يا منافقين وضرار، يا بغيتو تطلعوا بينا قراد. وهذه spécialement مع العوينة، قال لك يحيى خويا عبد الغني فريقيعة.